هذا الفيديو خاص بالناس اللي سولوني على الاجتماع الثالث، اللي داروا الطعن في الاجتماع الاول والثاني وتقبلوا في الثالث. فواحد التوضيح هام الاخوان بالنسبة للاجتماع الثالث، علاش كيديروه العمالات وعلاش هاد الاجتماعات تيكونوا بثلاثة. فكل عماله عدد المقاعد ديال الممنوحين كيكون واحد العدد معين، ملي ما كيوصلوش لهذاك العدد كيديروا اجتماع الاول الثاني الثالث. وهذا الاجتماع الثالث ما تيكونش صراحة ديما، بعض المرات كيكتفيو بالاجتماع الاول والثاني باش كيوصلوا للعدد اللي هما كانوا طالبين، ولكن هذا العام هذا وصلوا للاجتماع الثالث. فهذا الفيديو هذا خاص بالنسبة للناس اللي سولوني على هذا ال plan هذا. بالنسبة لل site الاخوان راه يلاه تفتح دابا وتم التحيين ديالو، فراه بامكانكم انكم تدخلوا لهذا ال site هذا وتشوفوا راسكم واش دازت لكم la bourse complète بحال هذا الشكل هذا اللي غادي نوريكم دابا، فتبعوا معايا حتى الاخر. كيف ما كتشوفوا هنا تندخلوا رمز مسار ديالنا، وهنا تندخلوا التاريخ اللي خدينا فيه البكالوريا. فبالنسبه للناس ديال العام اللي فات 2022 شنو كنديروا؟ كنديروا ال siècle الاول premier siècle بحال هكا، وكنديروا اطلاع. من بعد كتعطينا هاد الصفحة هذه اللي كتشوفوا فيها هنايا les détails الاخوان ديال كل واحد. شنو تيعطينا هنايا؟ تيعطينا numéro d'engagement ديال اي واحد ديال هاد المترشح اللي قام بالطعن بالنسبة للاجتماع الثالث من المنحة. وهنايا تيعطيونا la type de bourse، يعني bourse complète، بمعنى انه غادي يدوزو لك ثلاثة ديال les trimestres، بمعنى غيدوز لك الشطر الاول والشطر الثاني والشطر الثالث مجموعين كامل. هنايا كيعطينا l'établissement اللي انت فيها اللي كتقرا فيها، وهنا l'agence اللي غتاخذ منها البطاقة ديال المنحات. فبالنسبه للناس اللي كيسولوني على ال rendez-vous اللي هو هذا ال site اللي كان في الاول، هاد المنصة هذه بالنسبة للاجتماع الثالث راه ما كتفتح، فباش تكونوا يعني بلا ما تبقاو مقابلين هاد ال site هذا une fois هذا كيكون خاص فقط بالنسبة للناس اللي تقبلوا au départ، يعني من الاول تقبلوا كيديروا واحد المدة ديال 15 يوم كتفتح فيها هاد المنصة هذه، كياخذوا فيها ال rendez-vous وكيمشيو ياخذوا البطاقة ديالهم. بالنسبة للاجتماع الثالث فراه ما غاديش تدخل هاد ال site وما غادي تاخذ حتى شي موعد، فقط اللي عليك هو انك دخلت تشوف راسك يعني واش تقبلتي هنايا، وتشوف انك واش انت boursier ولا لا، واش تقبلتي ولا لا. اللي عليكم كما قلت لكم تدخلوا لهاد ال site هذا اللي يلاه تم التحيين ديالو، راه غادي نخليه لكم في ال commentaire، وبالنسبة la chaîne YouTube راه غادي نخليه لكم في la description. فنتمنى انه اي واحد واخا ما يكونش هامو هاد ال plan ويكون déjà هو عنده المنحة ولا مازال ما تيهموش اصلا ال plan ديال المنحة يبارطاجيه، ربما يكون محتاج شي واحد. نتمنى ان هاد المعلومة تكون فاتكم الاخوان، وبالنسبة للناس اللي كانوا محتاجينها فدخلوا تفرجوا في هذا الفيديو راكم غادي تستافدوا منه. والسلام عليكم.